إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. عندي هنا يوكن الآن جاني 2016 أعتقد أو 15 والله ما أدري، بس ما ركزت في الفحص. العموم عنده يقول دعسة الفرامل محجرة. فعلا جيت أنا حركت السيارة يا دوب يلا أمسك عليها، من جد صارت الدعسة محجرة وما تعطي مسك أو تماسك للفرامل. عندي برضه رسالة هنا طلعت اللي هو مساعد الكبح، تنبيه أو رسالة. طبعا فحص الكمبيوتر وراح أوريكم إياه الفحص الآن. أنا طبعا لما فحصت الكمبيوتر، طبعا الموديل 2016 جيم، لما فحصت الكمبيوتر طلع لي شوفوا هنا الأكواد اللي هو سي 0 125 اي اللي هو مكتوب البريك بوستر فاكيوم سنسور، يعني يتكلم عن حساس الباكم. وايضا برضه هنا مكتوب اللي هو بريك اللي هو البي طبعا هذا هو اللي يهمنا، هذا اللي هو سي 0 299 بريك بوستر اللي هو لرج فاكيوم بريك او ليك، عفوا ليك ديلت، يعني في مشكله في هواء ترمبة الباكم او هواء الباكم. طبعا الموديل هذا 16 يختلف نظامه من 2015 الى 2020، يختلف نظامه عن موديلات ال 14 وما قبل وعن موديلات ال 20. طبعا معروف الموديلات اللي قبل 14 معروف نظام الباكم، يمكن باكم الفرامل هنا وعندك هنا حساس، نفس الحساس اللي هنا او اللي هنا حساس مع البلف، ويكون راكب في ثلاجة المحرك اللي هو عن طريق سحب الهواء عن طريق ثلاجة المحرك. في الموديل 2015 طبعا من 14 السيرس الفرادو ولا التاهو يوكن من 15 وطالع، صار النظام اختلف، صار سحبية الهواء حق الباكم الفرامل عن طريق هوز جاي هنا على ترومبة. الترومبة هذه تسمى ترومبة هواء باكم الفرامل. للأسف كانت تجربة ونظام جديد من 2015 إلى 2020 وكان فاشل، تم تعديله الآن على 21 وتم إلغاء الترومبة هذه وصارت بدون الباكم هذا، صار جهاز ABS مدمج نفس نظام اللاند كروزر. على العموم هذه الترومبة الآن حلها تغييرها، طبعا في بعض السيارات عليها استدعاء وإصلاحها مجانا، ولكن إذا تعدى الضمان أو ما كنت أحد الملتزمين في الصيانة ما يشملها الصيانة مجانية، وإذا تعطلت مرة ثانية برضو ما راح يشملها، فسعرها حدود 1400 في الوكالة، وتركيبها في بعض الوكالات أو بعض المراكز يمكن يكلفك 1500 ريال. بعون الله وقدرة الله راح نحلها ببساطة ونسوي النظام أو نرجع النظام نفس النظام 2014 وبدون أي مشاكل عن طريق سحبية هواء ثلاجة المحرك، ونلغي النظام هذا نهائيا وما له أي داعي، ويغنينا عن التكاليف والصيانة واستنزافها مستقبلا عن طريق قسام ثلاثي نستخدمه على ترهيم ليات الهوز اللي جاي من بلف التبخير حق التبخير المحرك، ويصير قسام ثلاثي قبل يروح الثلاجة. طبعا البعض يقول لك انت الان جالس كذا تسحب الهواء من الثلاجة وممكن تبخير زيت المحرك يروح. طيب يا سيدي، سحبية الهواء عبارة عن سحب هواء من الباكم إلى ثلاجة المحرك، يعني البخار وين بيرجع ما راح يرجع، السحبية عن طريق الثلاجة، يعني لو في تبخير بيروح للثلاجة ما يروح للباكم. فهذه الفكرة. راح أطفي الآن السيارة وراح نفك قربة الهواء وراح أشرح لكم بالتفصيل بأمر الله، مع أنه قد سبق شرحناها على أكثر من سيارة، بس كان الطرح على سيارتي مؤقتا وكان طرح على أحد المتابعين فعليا، لكن اليوم إن شاء الله راح أطبقها أنا واقعيا على أحد السيارات بعون الله بالتفصيل. طبعا فكت القربة ما صورتها ولا راح أشرحها لأنه الكل صار يعرفها وطرحها شرحها موجود. على العموم فكينا احنا الآن قربة الهواء. عندي هنا الآن هذا الهوز حق بلف التبخير، ويركب عندي هنا، لاحظوا يركب عندي هنا في الثلاجة. فراح أفك الهوز إن شاء الله. لاحظوا عندي هنا هذا هو، راح أفك الهوز من هنا وأفك الهوز من هنا، طبعا كله عن طريق له شوفوا هنا كليبسات تضغط بهذا الشكل وتسحب الهوز.
لاحظوا الهوز، هذا المكان يركب هنا في المجرى هذا، في البلف هذا. فكينا لان الهوز، ولاحظوا هذا عندي لان الهوز، هذا الهوز. ايش بسوي الان انا؟ راح احط هوز بنفس المقاس، ويكون عندي هذا القسام تاخذه من محل قطع غيار، محل السباكة، من اي مكان. هذا قسام ثلاثي اركبه بعد ما احط هوز بالمقاس هذا، احط القسام هذا في المنتصف بهذا الشكل يكون، عشان هذا بعدين الهوز وصل من هوز جديد يروح على باكم الفرامل. وراح استخدم القطعة هذه في الهوز الجديد، هذه ما احتاجها. وبإمكاني أقص الهوز من هنا وأركب عليه هوز في المنتصف أو وصلات، بس ما يحتاج. فقط عن طريق التسخين أسخن الوصلة هذه. طبعا الكشاف طفي بسبب حرارة الكشاف أو حرارة الجوال. على العموم بنسخن هذه القطعة عن طريق الحرارة، وراح نفك الروس هذه ونستخدمها في الليات الجديدة. طبعا هذا الآن تصميم ما قبل النهائي. هذا هوز الوكالة تم التعديل عليه. طبعا ما غيرت أنا الهوز كامل للأمانة، حبيت أستغل الهوز حق الوكالة. طبعا هذا عندي هوز الوكالة، وهذا هوز الوكالة. فقط بس قصيت مسافة هذه اللي هو المسافة القسام هذا المسافة، قطعت نفس المسافة، ركبته بدل المسافة اللي قصيتها القسام، فأعطاني نفس المسافة بالملي. فقط اللهم الآن الإضافة الجديدة القسام هذا. وهذا الهوز حق اليات المبرد، هذا المعروف، أو حق اليات الأسطوانة. طبعا الهواء حق ثلاجة المحرك أو الباكب الفرامل فقط سحبية هواء، يعني ما في ضغط قوي علشان يستوجب انك تحطه لي قوي او انه هيدروليكي او انه فقط لي محكم. وهذا بدون ما احطه قفيز، اسحبه سحب بالقوة يدوب يتحرك معي، فما يحتاج له اي قفزان. تثبيت على اليات الوكالة فقط. هذه الهوزين اللي انا قصيتها، فحطيت انا هوز على القص اللي هنا والقص اللي هنا، ودخلت بينهم الوصلة اللي هو القسام. فصار الآن فقط هذه الإضافة الجديدة. الآن وين أركبها؟ راح أركبها مكان هوز ترمبة هواء الباكم، ونلغي الهوز هذا القديم نهائيا من فاكم الفرامل أو باكم الفرامل، ترمبة الباكم. طبعا عشان تفك الهوز من أسفل، لاحظوا عندي هنا هذا العازل، هذا الشكل راكب عليها. تفك العازل هذا، في عندي هنا كليبس، شوف الأحمر هذا الكليبس تدف الأسفل، تسحبه وتفك الهوز هذا، عشان راح أنا أركب هنا سدادة وانتهي الموضوع. أساسا هو الآن يعتبر مقفل، وراح برضه أنا ألغي السير. إذا اشتغلت المهمة صح راح ألغي السير خلاص، عشان يظل هنا ما يطلع عندي هواء. وراح برضه هنا راح أقفلها نهائيا عشان ما يطلع هواء ويصير تسريب في منظومة المحرك. طبعا هذا الهوز اللي يركب في الحساس الباكم، وهذا اللي فيه ترمبة هواء الباكم. راح أفك الحساس هذا من الهوز اللي هنا علشان أركبه مع القسام الجديد أو الخط الهوز الجديد. هذا أنا عندي حساس وبلف الباكم علم. عندي هنا الآن هذا القسام حق ترمبة هواء الباكم حق الهوز اللي أسفل. إيش سويت؟ هذا عندي كليبس من الكليبسات جاء عليه بنفس المقاس، فحطيت سيليكون وقفلت عليه، وراح ألغي السير حق ترمبة الباكم. في السير هذا اللي أنا عندي سدة للترمبة بدون أي تكاليف. راح أوريكم الآن. هذه الماسورة السابقة كل علي الآن بس أنا لاحظوا الآن سدينا ترمبة هواء الباكم، الآن سدينا ترمبة الباكم. الآن راح أنا أقص السير. هذا السير الآن ما يحتاجه مرة، الترمبة هذه ما يحتاجها. طبعا فصلت السير حق ترمبة الباكم. طب ليش أنا فصلت السير ترمبة الباكم؟
لانه ترمبة الباكم تعمل على عمل حركة عمود الكرنك، فتصير شغالة، فما لها داعي تشتغل وتطلع لي هواء وهي اساسا الان صارت ضعيفة وصارت ما تطلع هواء، وبنفس الوقت تعطيني يعني حتى ممكن صوت خشن مع حركة المحرك، لان هي اذا صار فيها احتكاك وما في لزوجة داخل الترومبة يصير ظلي تطلع اصوات خشنه وممكن حتى تطلع شبيه صوت التكايات. فانا لغيتها نهائيا عشان ما تطلع هواء وتسرب هواء، بنفس الوقت السداده برضو ما تتاثر او ما تطلع مع حركه الترومبه، ونفس الوقت خلاص يعني ما نحتاجها نهائيا. تعتبر الان هي بس مجرد يعني جزء من المحرك لكنه ما منه اي فائده. كذا الان اللي هنا من ترومبه الباكم، الان بس راح نركب له الهوز الاخير وانتهي الموضوع. كذا بعون الله انتهينا من مرحله التركيب. لاحظوا معي الان هنا التركيب، هذا باكم او بلف باكم الفرامل والحساس مركب هنا في القسام اللي انا وضعته، لاحظوا في الهوز اللي هنا، وراكب هنا في حق الوكاله تركيبه الوكاله، ايضا هنا تركيبه الوكاله، كل شيء لنا على ما يرام. الان بس فقط نركب قربة الهواء ونشغل ونجرب الفرامل، وإن شاء الله إنها تكون أفضل مما كان عليه. وهذه البوابة بعد التنظيف. طبعا أنا استغلت الفرصة ونظفت البوابة، راح نركب قربة الهواء ونسوي مسح للأكواد القديمة ونسوي برمجة للبوابة ونشغل. طبعا راح نمسح الأكواد القديمة نسوي برمجة للبوابة ونشغل ونشوف أداء الفرامل. طبعا راح عندي الأكواد حق الفرامل، فقط عندي هنا أكواد قديمة حقت الحزام والحزام الإرباقات ما لها علاقة فيها. نرجع الآن ونروح على البوابة. طبعا البوابة دي ما لها علاقة في منظومة الفرامل، ولكن من باب الصيانة مرينا عليها وسوي لها تنظيف ونسوي لها برمجة. كذا انتهينا، اللي راح نشغل السيارة ونشوف أداء الفرامل. طبعا شغلنا السيارة وما شاء الله تبارك الله. الآن عندي هنا ترمبة هواء الباكم ملغية وما عاد لها وجود ولا لها حركة الآن مع ارتباطها مع عمود الكرنك. عندي هنا السدادة الآن ما شاء الله تبارك الله ما جاها شيء لأنه ما عاد عليها ضغط. عندي هنا الآن منظومة ما شاء الله تبارك الله ما في أي تنسيم هواء. ولاحظوا ما شاء الله الآن عندي الفرامل أحلى ما يكون ما شاء الله. الدعسة الآن نفس دعسة الوكالة. الآن السيارة في الريوس ولاحظوا استجابتها ما شاء الله تبارك الله على الشعرة، يعني صارت الآن في مرونة للدعسة وما شاء الله تبارك الله، يعني أحلى ما يكون نفس نظام الوكالة ما شاء الله تبارك الله. وراح الآن أجربكم إياها على سرعات شوية مختلفة ونشوف الاستجابة والفرق. طبعا ما في فرق من أول وأخيرا، لكنه المنظومة تعطلت فصيانتها مكلفة، فحليناها بقسام بشغلة بسيطة ورجعناها نفس نظام الموديل 14 وما قبل وانتهى الموضوع، بدل هذا الاستنزاف النظام اللي ما له داعي ومشاكله أكثر من نفعه. فلاحظوا الآن حتى عندي هنا التحذير الكبح أو مساعد الكبح راحت الرسالة اللي فيه. طبعا بجرب السرعات الفرامل على سرعات عالية بس من باب التجربة، مع انه في ناس جربوه سافروا عليه من المدينة او من الرياض للمدينة من المدينة على الرياض والشرقية على نفس التعديل هذا وما شاء الله تبارك الله ما تضرر معهم شيء، بس انا حبيت ابين من باب التجربة. الان السرعة ما شاء الله حدود 100. لاحظوا الاستجابة الان
نفس استجابة الوكالة. ما شاء الله تبارك الله، يعني شغل طبيعي جدا ما شاء الله تبارك الله. فبعضهم يتخوف من يلغى انه نظام فيه مشكله، يكون فيه ضعف، فيه مشكله على اداء المحرك، ضعف في مدري الترشيح ومن هالكلام كله. ما في لا ضعف ولا شيء. والترشيح اللي حق تبخير زيت المحرك اساسا الثلاجه زي ما ذكرنا سابقا ان هي عمليه سحب، فانت لما تسحب الهواء من باكم الفرامل وين التاثير اللي بيجيها؟ ما راح في اي تاثير ولا اي شيء، طبيعي جدا. ونفس النظام موديلات 2014 وما قبل كان بنفس النظام ونفس التركيبه. هذه الفائده وهذا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.